السلام عليكم. اذا نبداو بالدرس ديال ديكرواسونس راديو اكتيف، التناقص الاشعاعي. اذا هذا الدرس هذا نحاول ما امكن اننا نعطو بالتلخيص، يعني نعطو الاهم او العناوين اللي هي المهمه اللي غنخدموا بها بزاف في الاكزرسيس. اوكي. اول حاجه نبداو لي كونستيتيون دو نويو اللي هي مكونات النواه. حنا كنعرفوا النواه اللي سامبوليزي باغ A Z، donc X A Z. Alors شنو هو A شنو هي Z اكسيتيرا، هادو هما اللي كنسميوهم لي كونستيتيون دو نويو. alors بالنسبه ل A اللي هو كنسميه نومبر دو ماس، نومبر دو ماس. اوكي، ولا كنسميو عدد الكتله. بالنسبه ل Z هو لو نومبر دو بروتون، نومبر دو بروتون. وكاين حتى ان نومبر دو نوترون. الوغ بالنسبه ل A كنسميوها نومبر دو ماس او بيان نومبر دو نيكليون، يعني عدد النويات. يعني شنو هما عدد النويات؟ هو عدد البروتونات زائد عدد النوترونات. il est possible اننا نكتبو A est égal à Z plus N. alors ديريكتومون غنعطيكم واحد ليكزومبل. alors ليكزومبل مثلا غادي ناخدو الكلور. alors الكلور عنده 17 35. alors بالنسبه للكلور هذا il est composé par Z, le nombre de protons est égal à 17. Le nombre de nucléons A est égal à 35. Alors, le nombre de neutrons est égal à A moins Z. Ça veut dire 35 moins 17. OK? Donc, est égal 18 neutrons. Donc, العدد النيوترونات اللي عند هاد الكلور عنده 18. سي بون. فوالا هذا هو اش كنسميهم لي كونستيتيون دو نويو. يعني ملي تسمع السؤال اعطي مكونات النواه او لا دوني لي كونستيتيون دو نويو، الوغ خاصني نعرف النومبر دو نوترون، النومبر دو نوترون، لو نومبر دو بروتون و لو نومبر دو نيكليون، و بيان كنسميهم لو نومبر دو ماس. سي بون. الوغ كنحتاجو ايضا لي زوتوب، لي زوتوب افيك اس. الوغ شنو المعنى ديال لي زوتوب؟ لي زوتوب باغ اكزومبل غناخذ الكربون، كاين عندنا الكربون، كربون. كاين الكربون بيان سور عنده لو نومبر دو بروتون هو 6. اوكي. كاين الكربون 14 وكاين الكربون 12. هادو كيتسموا دي زوتوب. ولا بغينا نعرفوا دي زوتوب لي زوتوب شنو هما. الوغ لي زوتوب هما واحد جوج ديال لي نيوكليون او بيان لي نيوكليد كنسموهم النويدات اللي عندهم نفس عدد البروتونات كيختلفوا في عدد النوترونات. يعني اللي بغينا هنايا زاد ديال هذا هي 6 والزاد ديال هذه هي 6. الوغ اللي بغينا ان est égal à A moins Z, donc est égal 14 moins 6. وهذه donc 14 moins 6 ça fait 8. وهذه عندها لو نومبر دو نوترون ديالها اللي هي 12 moins 6 est égal à 6. alors هذه عندها عدد النوترونات 8 وهذه عندها عدد النوترونات 6. يعني les nucléides ou les isotopes pardon différents aussi par leur abondance des natures. يعني par définition les isotopes d'un élément chimique sont des nucléides d'un même élément chimique عندهم نفس l'élément chimique اللي هو الكربون par exemple qui ont le même numéro atomique Z, ça veut dire le même nombre de protons, et elles diffèrent par leur nombre de masse. كيختلفوا في le nombre de masse, ça veut dire كيختلفوا هنا في عدد النيوترونات. Alors d'abord, on va voir la loi de conservation, ça veut dire la loi de Sodé. Alors ملي كيكون عندنا واحد التحول ياك، donc lorsqu'il y a une transformation nucléaire, le nombre de nucléons A et des charges Z sont conservés. يعني خلال واحد التحول نووي كيكون عندنا العدد ديال الكتل كيبقى لينا كونسيرف، سافو دير كيبقى لينا منحفظ، هو العدد ديال البروتونات. الوغ وخلال التحول النووي كنهضر دائما على التحولات النوويه، خلال التحول النووي بيان سور كيعطينا ما يسمى بديزانتيغراسيون، يعني كيعطونا واحد الاشعاعات اللي هما غنخدموا الاشعاعات اللي هي الفا وبيتا، ثم بيتا فيها بيتا بلس وبيتا موان، وكاين واحد ليميسيون اللي هي غاما غادي نشوفوها من بعد. اوكي. يعني اون جينيرال كيكون عندنا واحد النويده ا
زد عندها ا زد اللي كتعطينا واحد اكغيك نويضه متولده اللي هي ا بريم زد بريم بلس كتعطينا هنايا واحد كنسموه ديزانتيغراسيون، يعني واحد الاشعاع. سواء كيكون عندنا اشعاع بيتا اللي هو الهيليوم، اولا كيكون باردون الفا، اولا كيكون عندنا اشعاع بيتا بلس اللي هو البوزيترون على هذا الشكل هذا، اولا كيكون عندنا بيتا موان اللي هو الكترون. الوغ نشوفوا كل واحد نشوفوا اكزومبل ديالو. الوغ نشوفوا ليكزومبل ديال الفا، اشعاع الفا اللي هو الهيليوم. الوغ باغ اكزومبل غناخذ مثلا اليورانيوم. دونك اليورانيوم خلال التفتت ديالو اللي عنده 92 238 كيعطينا واحد النواة اللي هو عنده ا زد بلس الهيليوم 4 2. الوغ دابخي لي لوا دو سودي، دونك ملي كنهضر هنا على لي لوا دو سودي، اول حاجه شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا الكونسيرفاسيون دي نيوكليون. كونسيرفاسيون دي نيوكليون يعني شنو كنقصد بها؟ اللي هي 238 اللي كتساوي لي بحال المعادله الرياضيه عاديه ا بلس 4، وغنقلب على هاد ا اللي خرجت لي هنا. الوغ ا ايتيغال 238 موان 4 صافي 234. الوغ غنمشي هذه كنسموها الكونسيرفاسيون دو نيوكليون. سي بون. دابا نشوفوا الكونسيرفاسيون الثانيه، الكونسيرفاسيون دو نومبر دو شارج زد. دونك هذه كتعلق لينا ب ا، وهذه كتعلق لينا ب زد اللي هي 92 كتساوي لينا زد بلس 2. الوغ زد اللي هي 92 ناقص 2 اللي هي 90. سي بون. وبالتالي كنحصل على واحد النواة اللي هي اكغيك اللي عندها 234 90، وهذه هي نويضة طوريوم 234 90. بطبيعة الحال وكنمشي نعوض هذه كنعوضها في هاد إكغيك هذه باش كنقول أنه كتولي عندي اليورانيوم كتعطيني الطوريوم زائد إشعاع ولا ديزانتيغراسيون اللي هي ألفا. سي بون. Alors ندوزو دابا دوزيام اكزومبل، اكزومبل 2 اللي سمينا هذا اكزومبل 1، هذا اكزومبل 2. دابا نهضر هنايا على الاشعاع ديال بيتا موان. بيتا موان اللي هو الكترون. وناخذ واحد اكزومبل هنايا. باغ اكزومبل عندي هنايا الكوبالت 2760 اللي كتعطينا Na plus ou moins 1. Alors, بيان سور هنايا عين نورمالمون هذه بالنسبه للنواه المتولده اللي كتعطينا نواه جديده ما كتكونش معروفه اصلا، كنديروا ليها اكغيك. دوك انا درت هنايا اليوم باش نقلب لي على ا و زد ديالها. الوغ دابخي لا لوا دو سودي، اول حاجه كتكون عندي لا كونسيرفاسيون دو نيكليون يعني انحفاظ عدد الكتله. الوغ 60 كتساوي لينا ا زائد 0. الوغ ا كتساوي لنا 60. نمشي للكونسيرفاسيون دو نومبر دو شارج اللي هي 27 كتساوي لنا زد ناقص 1. الوغ زد كتساوي لينا 27 زائد 1 اللي هي 28. وكتولي ليا هنايا النواة المتولدة اللي تولدت لي على هذا النشاط الإشعاعي اللي هي 28 60، واللي هي نواة نيكل. الوغ نمشيو ليكزومبل 3. ليكزومبل 3 هنا غنهضر على ديزانتيغراسيون اولا النشاط الإشعاعي اللي هي بيتا بلس. بيتا بلس اللي هو بوزيترون، هذا سميتو بوزيترون. بوزيترون داير بحال الالكترون غير هو عنده شحنه موجبه. وناخذ واحد الاكزومبل هنا مثلا الفوسفور والنشاط الاشعاعي للفوسفور او تفتت نواه الفوسفور اللي كتعطينا واحد النواه
اللي هي اس اي زائد واحد البوزيترون. الوغ هنايا حسب قانون صودي لان دي عندها ا زاد ما معروفاش، حسب قانون صودي دونك conservation de nombre ou conservation de nombre de nucléons, donc 30 est égal à plus 0. Ça veut dire A est égal à 30. Deuxième conservation de nombre de charges. 15 est égal à Z plus 1. Ce qui fait Z est égal à 15 moins 1 est égal à 14. Donc, النواة المتولدة للنويوفيل اللي غتعطينا هي S. Donc, سيليسيوم 14 30. ومن طبيعة الحال هنايا كملاحظة ملي كنمشي نقلب لانه بارفوا ما كيعطوكش هاد اس اي وشنا هي، كيعطوك غير ايكغيك وكيعطوك واحد الطابلو فيه بزاف ديال لي نيوكليون او بيان بزاف ديال النواة اللي كيكونوا فيه. الوغ من الاحسن انكم تمشي تقلب ما تمشيش ل 30 لان غتلقى دي زوطوب. الوغ من الاحسن كنمشي نقلب على لو نومبر زاد، هو اللي كيحدد ليا شنو هي النواة اللي تولدت. مثلا هنا 14 غتلقى ديال 14 وحده اللي كاينه، اما ديال 30 راه غتلقى واحده اخرى اللي عندها حتى هي 30 ولكن ماشي سيليسيوم وما خرجش عندها زاد اتيكال 14. سي بون. الوغ دابا ندخلوا للديكروسونس راديوأكتيف، يعني ليفوليسيون دو لا ماتيير، يعني لا كورب ديال او لا منحنى ديال التناقص الاشعاعي، وهو اللي محمق عباد الله اللي كيقول لكم كنفهموش اكسيتيرا. الوغ سهل. اول حاجه كيكون عندي واحد العينه فيها واحد لو نومبر ان ديال النواة، النومبر ان زيرو عند تي اتيكال زيرو. مثلا هنا فيها 10 ديال النواة، ملي كنقول 10 النواة فيها 10 ديال الاكس، اكس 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 هما 10. بون. والتحول كيعطينا اكس كيخرج لينا ايكغيك واحد النواة متولده زائد واحد الالفا ولا بيتا، ما كيهمنيش انايا شنو كيخرج ليا من هنا. سي بون. الوغ من بعد واحد المده زمنيه، دونك من بعد واحد المده زمنيه مثلا هنايا تي اتيكال دو جور، بقات عندي هنايا عدد النواة ان عند اللحظه تي، بقاو عندي مثلا 8. الوغ اكس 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 وهنا اكس 1 2 3 4 5 6 7 8 وهنا رجعت هي ايكغيك، يعني جوج ديال النواة اللي تحولوا ليا. من بعد مثلا واحد المده زمنيه هذه نسموها تي 0، هذه تي 1، من بعد تي 3 اتيكال مثلا دونك 6 جور، لقينا 1 2 3 4 5 وهنا لقينا 1 2 3 4 5. يعني شحال بقاو ديال النواة؟ n de t3 est égal هذه n1. alors n de t3 شحال بقاو عندنا؟ 1 2 3 4 5 5. فوالا. alors من بعد مثلا عند لحظة t4 مثلا هادي جور بقات عندي وحدة، دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يعني عدد النواة المتبقية عند اللحظة تي 4 اللي هما شحال؟ بقات عندي وحدة. الوغ رجعنا عدد النواة كتسمى عدد النواة المتبقية، يعني شحال ديال عدد النواة المتفتتة؟ عدد النواة المتفتتة إذا تفتوا لينا جوج سكوفي شنو هما؟ هو ان زيرو
ناقص عدد النواة المتبقية اللي هي ان دو تي ان. ان زيرو هي 10 ناقص شحال ديال النواة المتبقية؟ 8 اللي هي جوج. هذه كتسمى عدد النواة المتفتتة. هذه عدد النواة المتبقية ان دو تي. عدد النواة المتفتتة هي ان زيرو ناقص ان دو تي بصفة عامة، يعني عدد النواة المتفتتة هي ان زيرو ناقص ان دو تي، يعني عدد النواة الأصل ناقص عدد النواة عند اللحظة تي. الوغ إلا بغينا نجينا نصاوب واحد لاكورب، يعني واحد المنحنى، منحنى ديال عدد النواة ان دو تي المتبقية بدلالة الزمن، وكيخرج لنا المنحنى على هذا الشكل اللي هو عبارة عن دالة تناقصية ان دو تي بدلالة الزمن. الوغ المعادلة التفاضلية ديال هاد المنحنى هذا اللي هو ان دو تي كتساوي لنا ان زيرو في الاكسبونسيال موان لامدا دو تي. الوغ غنشوفو كل بارامتر على حدة. هذه هي المعادلة ديال التناقص الإشعاعي، معادلة التناقص الإشعاعي. Équation de la décroissance radioactive. N0 هو عدد النواة الأصل، وفي ليكزومبل اللي كان عندنا هو N0 كتساوي لنا 10 في ليكزومبل اللي كنا شفنا قبل. N دو تي عدد النواة المتبقية عند اللحظة تي. لامدا ثابتة تميز النواة، والوحدة ديالها اللي كتكون هي السكوند ناقص واحد. بالنسبة لإكسبونسيال هو عبارة عن دالة رياضية. حنا غادي نشوفو كيفاش كنخدمو بهاد الدالة الرياضية. كتذكير بالنسبة للدالة ديال لإكسبونسيال واللين، لإكسبونسيال ديال زيرو اللي هو واحد، لإكسبونسيال ديال واحد اللي هي او، بطبيعة الحال حسبتها بالآلة الحاسبة غتلقى عندها قيمة. لإكسبونسيال ديال A في l'exponentielle de B est égal à l'exponentielle de A plus B. دونك بحال ليكسبوزون عادي. اللي غنزيدكم اللي هو لين. الوغ لين دو 1 هذا كيتسمى لوغاريتم نيبيريان. لين دو 1 est égal à 0. لين دو A fois B est égal ln de A plus ln de B. Ln de A sur B est égal ln de A moins ln de B. Ln ديال l'exponentielle x اللي هو x ln de E، وهاد ln de E هي واحد، إذا غيبقى لينا غير x. يعني بصفة عامة اللين ديال ليكسبونسيال ديال واحد الدالة f دو x اللي غتساوي لينا هي f دو x لين دو e، وقلنا لين دو e هو واحد، إذا غتبقى لينا f دو x. إلا كانت مسبوقة بناقص كتهبط معها الناقص ديالها. ألوغ هادي فين غنخدمو بها؟ غنجيو نخدمو بها في n دو t في المعادلة ديال التناقص الإشعاعي n دو t إيكال n0 لإكسبونسيال موان لامدا دو تي، باش نخرج منها ما يسمى ب عمر النصف، ونمشي نشوفو عمر النصف. الوغ بالنسبة لعمر النصف
هو المدة الزمنية اللازمة لتفتت نصف عينة الأصل. يعني اللي بغينا نترجمو فرنسية la durée de vie d'une substance radioactive est le temps mis pour perdre la moitié du noyau N0 de cette substance initialement présente à l'instant ou bien à la date t est égale à 0. Alors مثلا قبيلة كانت عندنا N0 كتساوينا 10. N0 كانت كتساوي 10 ديال النيوة. عمر النصف امتى؟ هي ديك المدة الزمنية اللازمة باش تبقى عندنا واحد الان كنسموها ان دو تي ان دومي اللي كانت باش تبقى عندنا 5. هذاك هو كيتسمى عمر النصف. اذا الى رجعنا ليكزومبل اللي كان عندنا، فوالا ليكزومبل عندنا هنا عمر النصف والمدة الزمنية اللازمة لتفتت نصف العينة. الوغ النصف ديال العينة تفتت لينا، اذا شحال نلقاو عندنا 5. اذا شحال هو عمر النصف؟ اذا هنا 6 جوغ. اذا من بعد 6 ايام بقات عندنا النصف ديال العينة، هذاك هو كيتسمى عمر النصف. كنولي نقول لها تي ان دومي كتساوي لي تي ان دومي كتساوي لينا 6 جوغ، يعني 6 ديال الايام. كيفاش غادي نحسبوها من ليكواسيون؟ غادي نمشي نشوفو. الوغ à partir de cette équation n de t est égal n0 في l'exponentielle moins lambda de t. alors عمر النصف هو عند اللحظة، ou bien à l'instant t est égal t n demi. شنو كيولي عندنا؟ كتولي عندنا n de t n demi اللي هي كتساوينا n0 sur 2. وكنمشي نعوضها في المعادلة. الوغ كتولي هادي غنهزو ونعوض هنا، كتولي عندي n0 sur 2 est égal à n0 في l'exponentielle moins lambda de t n demi bien sûr، لأن خدام على عمر النصف. الوغ كيفاش غادي نجبد هاد تي ان دومي؟ الوغ عندنا ان زيرو مع ان زيرو نختزلها تولي 1 على 2 est égal l'exponentielle moins lambda de t ان دومي. الوغ عندي 1 على 2 وعندي هنا ليكسبونسيال. الوغ إلا قسمت ولا قلبت هادي غتولي عندنا 2 على 1 كتساوينا 1 على ليكسبونسيال موان لامدا دو تي ان دومي. 1 على لامدا ممكن تطلع الفوق بحال ليكسبوزون عادي، ممكن تطلع الفوق غادي تولي موجبة. الوغ 2 كتساوي لينا ليكسبونسيال موان لامدا دو تي ان دومي. الوغ ندخل لوغاريتم هنا نيبيريان وندخل لوغاريتم هنا نيبيريان. الوغ لين دو 2 كتساوي لينا لين ديال ليكسبونسيال موان لامدا دو تي ان دومي. وشفنا قبيله من درنا في ليكواسيون قلنا لين ديال ليكسبونسيال دو اكس اولا ناقص اكس بحال هي ناقص اكس لين ديال او، وقلنا هذه كتساوينا 1. الوغ اكس هي هذه، اذا غنمشي غنقول لين دو 2 كتساوينا ناقص باردون. دونك هنايا مادام طلع الفوق كاين زائد. الوغ هنايا زائد لامدا تي ان دومي. الوغ اللي بغينا تي ان دومي كتساوي لينا لين دو 2 سور لامدا مع لامدا كتساوينا 1 على الطو، وهاد الطو هذا واحد الثابتة جديدة كونستانت دو طون اللي هي الوحدة ديالها السكوند. هذه السكوند موانزه وهذه بالسكوند. الوغ نشوفو دابا كيفاش غادي نحدو تي ان دومي من لا كورب وكيفاش غادي نحدو طو. الوغ باش كنحدد الطو كيكون واحد المماس. اصلا هاد المماس ما غاديش ترسمو نتوما، يعني ماشي نتا اللي غادي ترسمو. الوغ لانه كيكون مرسوم، لان صعيب باش تصاوب مماس عند اللحظه تي كتساوي 0 عند ان 0. الوغ واحد المماس كيكون هنا وغادي يقطع لينا المحور ديال لو طون. هذه هي الطو. بالنسبه للتي ان دومي، تي ان دومي قلنا هي المده الزمنيه اللازمه لتفتت نصف عينه، يعني ان زيرو ملي كتقسم على جوج غنقسم على جوج. بحال مثلا قبيله كانت 10 هنا تكون 5 مثلا. ها هي فين هي هادي ان زيرو
sur 2. نديرها بروجيكسيون ولا الاسقاط هنا على لا كورب ديال ديكرواسونس راديو اكتيف، ومن بعد كندير الاسقاط ديال هنا. هذه هي تي ان دومي. ماشي موان، كاين تي ان دومي. تري بيان. اذا بقات لنا دابا اخر فقره اللي هي اكتيفيتي ديال ايشانتيون راديو اكتيف، يعني نشاط عينه مشعه اللي كنرمزوا ليها ب ا دو تي. شنو هي ا دو تي؟ نشاط اولا نشاط عينه هو عدد التفتتات خلال الثانيه. عدد التفتت هو عباره عن سرعه اللي هي الوحده ديالو بيكوريل ايكيفالون هي السكوند موان زان. سي بون. الوغ الا بغينا ا دو تي كنجبدها من قانون ديال التناقص الاشعاعي اللي هو ناقص، وكندير الاشتقاق ديال ان دو تي على دي دو تي. الوغ ما غاديش نخدم بها بزاف، غنمشي لك القانون ديال النشاط الاشعاعي مباشره اللي هو ا دو تي اللي غيساوينا ا زيرو في ليكسبونسيال موان لامدا دو تي مع ا دو تي. شناهي هاد ا دو تي؟ هو لامدا في ان دو تي، يعني نشاط العينه عند اللحظه تي هي لامدا الثابته ديال النواه اللي مميزه ديال النواه في ان دو تي، وهاد ا زيرو اللي هي لامدا في ان زيرو. هادو خاصك تعرفهم مزيان. هادي ما عندهاش وحده، هادي الوحده ديال السكوند موان زان، الوغ تي هادي بالسكوند موان زان. هادي تاهي ما عندهاش وحده لان لو نومبر عدد. هادي السكوند موان زان حتى ا زيرو تا هي كتبقى لينا بالسكوند موان زان. الوغ ندوزو للداتاسيون. Alors, en utilisant la relation suivante, غنستعمل العلاقة ديال الداتاسيون باغ لا radioactivité. يعني غنستعمل العلاقة دو تي تساوي أ0 في ليكسبونسيال موان لامدا دو تي. أ دو تي هو النشاط الإشعاعي ديال واحد العينة عند واحد اللحظة تي. أ0 النشاط ديال العينة عند لحظة تي إيكالا زيرو. وهاد النشاط الإشعاعي كنحدوه بواحد الجهاز كيتسمى جهاز جيجر. هذا كيحدد لنا النشاط الإشعاعي اللي هو عدد التفتتات خلال ثانية. الوغ شنو هو الداتاسيون؟ هو خصنا فين نقلب على هاد تي، هاد المدة الزمنية، لأنه هاد الجيجر هذا كيعطيك واحد جوج ديال القيم. غادي شنو هما جوج القيم؟ يعني غنمشي ناخد واحد العينة اللي هي لقيناها، مثلا لقينا واحد المومياء ولا شي حاجة، كناخد هذيك العينة وكنمشي نحسب ليها النشاط الإشعاعي ديالها، غيعطينا هو هادو تي. وكناخد واحد العينة شاهدة، ركزوا معايا، عينة شاهدة، يعني مثلا غناخد إنسان ديال هاد حالي وغنحسب ليه النشاط الإشعاعي ديالو وغتعطينا أ زيرو. وما تنساوش أن أ زيرو دائما كتكون كبر من أ دو تي. سي بون. الوغ شنو غادي ندير باش نلقى هاد تي؟ غنهبط هادي هنايا. الوغ أ دو تي على أ زيرو كتساوي لينا ليكسبونسيال موان لامدا دو تي. إلا قلبت هادو عندي الحق نقلب هادي تولي عندي هنايا البليس، سينو غنهبط هنايا موان، غندخل لين هنا وندخل لين هنا. الوغ لين دو أ دو تي سور أ زيرو كتساوي لينا لين ديال ليكسبونسيال موان لامدا دو تي. غتبقى لينا هادي لوغاريتم نيبيريان دو أ دو تي سور أ زيرو كتساوي لنا، غتهبط لينا هادي كاملة ناقص لامدا دو تي في لوغاريتم دو او، وهادي كتساوي لنا واحد. الوغ بغيت هاد تي هادي، الوغ تي غتساوي لينا هي واحد على لامدا في لين دو أ دو تي سور أ زيرو. وما نساوش كاين عندنا واحد الموا هنا. دونك هادي هي العلاقة. ومن طبيعة الحال كنعرف أن العلاقة ما بين لامدا و تي ان دومي، عندنا لامدا هادي ديجا ديمونطرينا عليها، لامدا كتساوي الإلين دو سور تي ان دومي. ممكن ندخلها هنايا تولي عندنا الوغ تي كتساوي ناقص واحد على لامدا، يعني المقلوب ديال هادي اللي كاينه هنا اللي هي تي ان دومي سور لين دو في اللوغاريتم نيبيريان
ديال ا دو تي سور ا زيرو. الا بغيت نحيد هاد الموان كنقلب هاد الجوج هادو وتبقى عندي هنايا تي كتساوي لنا تي ان دومي سور لين دو دو فوا لوغاريتم نيبريان دو ا زيرو سور ا دو تي. وهذه العلاقة ديال داتاسيون باغ راديو اكتيفيتي. إذا كنحتاجو هذه العلاقة فاش في تحديد عمر ديال أي مستحدث أو أي شيء، مثلا شي جسم لقيناه، مثلا شي خشب لقيناه دوز واحد المدة زمنية وبغينا نعرفو التاريخ ديالو، كنستعملو ديك العلاقة. غير منسوش أنه دائما ملي كنبغي نخدم بهذيك العلاقة خاص من أحسن أن إلا لقيتي لامدا خاصك تحولها. كان عندك مثلا لامدا عندها واحد القيمة مثلا عدد، خاصك تحولو للسكوند موان زان اي تي ان دومي. على طبيعة الحال كيكونوا عاطينها ليكم في لي دوني، لان تي ان دومي شناهي؟ هي المدة الزمنية اللازمة لتفاتت نصف عينة. وكيعطوك مثلا غادي ندير الداتاسيون مثلا بواحد الكربون مثلا 14 ولا شي حاجة، كيعطوك عمر النصف ديالو. الا كان عطاولك بالجوغ خليه بالجوغ، ما عندناش مشكل. عطاولك بالسنوات خليه بالسنوات. علاش؟ لان هذه ما عندهاش الوحده. قال دو غدير في الاله الحاسبه غتخرج لك القيمه ديالها شحال، كدير شيفت لين كتعطيك شحال كتساوي، ولا لين مباشره كتعطيك شحال كتساوي. لين دو ا زيرو، هاد ا زيرو قلنا دائما كتكون لينا اكبر من ا دو تي. هذه كتكون عندها واحد القيمه بالبيكريل، يعني غتلقى مثلا ا زيرو شي اكزومبل هي جوج بيكريل. ا دو تي ما غاديش تلقاها اكبر منها، تلقاها شي 0.1 اولا 1 بيكريل. سي بون. وهاد المده الزمنيه اللي غتخرج ليك او التاريخ اللي غيخرج ليك عنده نفس الوحده ديال تي ان دومي. اذا هنا كينتهي الدرس ديال التناقص الاشعاعي. من بعد غيكون درس اخر ان شاء الله تعالى ديال النواة، الكتله والطاقه. نتمنى ان شاء الله تعالى يعجبكم هذا الفيديو، واعتذر لاني كنزرب، نحاول نزرب شويه لان الفيديو ما خصش يطول ليا بزاف. دابا تقريبا وصل ليا جاي لنص ساعه، ما خصش نطول بزاف على التلاميذ. ان شاء الله تعالى نحاولوا ما امكن اننا نديروا تمارين، وكنتسنى التعليقات ديالكم. وفين ما كان شي سؤال كيف ما كان مزيان انكم تحطوا التعليق ديالو، وغادي نجاوب الخوت ديالي ان شاء الله تعالى في اسرع وقت. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.